السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وعلى خير وفي اتم صحة واحسن حال يا رب العالمين. صباح الورد والفل والياسمين على عيونكم الحلوين، المشتركين واللي لسه مش مشتركين واللي لسه مش مشتركين ليه لحد دلوقتي. ربنا يا رب كده يرضيكم ويرضي قلوبكم ويجعل دايما قلوبكم راضية ومطمئنة. وكل سنة وانتم طيبين، خلاص كلها أيام على شهر رمضان المبارك الفضيل. ربنا كده يعود علينا وعليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها بالخير يا رب واليمن والبركات. وحابة أشكر كل المتابعين الجداد عندي، ألف شكر ليكم. نورتوني طبعا ونورتوا القناة ودايما كده يا رب معايا. وحابة أشكر كل متابعيني القدام اللي من أول بدايتي. ان شاء الله كلها شهر واحد ونتم سنة على مرور فتحاني للقناة وابتدائي للقناة. ان شاء الله كده تبقى سنة سعيدة والسنة الجديدة تبقى سنة خير، وان شاء الله في بداية السنة التانية ليا في القناة قناتي تكبر طبعا بحبكم ودعمكم المستمر ليا وتشجيعكم ليا. يلا بقى وصلوني 10,000 مشترك بسرعة عشان القناة بتاعتنا كده احس ان هي كل يوم والتاني بتزيد وتكبر، وعمرها ما هتكبر غير بيكم انتم وحبكم ودعمكم وتشجيعكم المستمر ودايما ليا يعني. انا عايزه اقف على رجلي، وعمري انا لا انا ولا القناه دي هتشتغل ولا هقف على رجلي غير بحبكم ودعمكم لينا. فاتمنى منكم كل الناس اللي بتتابعني تفضل تتابعني، واللي لسه مش متابعينا يتابعونا. واتمنى كل الناس اللي لسه اول مره بتشوفني ولو لاول مره بتشوفوني اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. طبعا انتوا هعرفكم عن القناه كده في لمحه بسيطه. القناه عباره عن قناه روتينات للستات فقط، بنشجع بعض بنحمس بعض ان كل واحده فينا تقوم تشوف اللي وراها وتخلص بيتها. بعمل طبخات وبعمل حاجات كتير قوي. فكل الناس الجديدة أتمنى منهم إن هم يخشوا كده يفروا في القناة ويشوفوا الفيديوهات هتعرفوا المحتوى بتاع القناة. وربنا كده يجعلكم دايما في حياتي وما تحرمش منكم ولا من وجودكم، وربنا يديمكم في حياتي نعمة يا رب العالمين. النهاردة اليوم بتاعنا جديد ومختلف. حبيت كده ابتدي معاكم بنغمات رمضان واحسسكم بالجو الرمضاني، وان احنا خلاص رمضان على الابواب، وكل واحد فينا وكل واحدة فينا وكل ست بيت عندها اي حاجة في بيتها تقوم تخلصها، ان احنا كده بنجهز بيتنا لاستقبال شهر رمضان المبارك. طبعا شفتوا معايا ان انا صنفرت، وعدي معايا كان بيصنفر بصراحة مستيبني، اخد حتة صنفرة معايا كده وبقى يشوفني بعمل ايه وبقى يعمل زيي. ربنا يا رب يحميه ويخليهولي ويخلي لي اخواته عبد الرحمن وعمر، ويخلي لكم اولادكم كده، ويا رب تشوفوهم في احسن المراكز وتشوفوهم دايما كده. الحاجة اللي انتوا نفسكم فيها واللي انتوا بتحلموا بيه تحققوه في ولادكم يا رب العالمين. فربنا كده يا رب يجعلها سنة سعيدة علينا وعليكم، وكل سنة وانتم طيبين، وكل الشعب وكل الأمة العربية بخير، وسنة كلها سعادة وهنا وسرور عليكم وعلينا يا رب العالمين. اتمنى بقى ان الفيديو يعجبكم. طبعا احنا صنفرنا وابتدينا كده عملنا اللون. عايزه اقول لكم اللون دوت عبال ما طلع اللون الكشميري الفاتح دوت كان غلبني غلبان مش قادره اقول لكم قد ايه. فالحمد لله ان انا اللون ده وانا كده بدرب الالوان طلع معايا اللون دوت، فقلت خلاص. كنت تعبت وحطيت الوان ياما جدا صراحه، فقلت الحمد لله ان هي الدرجه دي اللي جت. المهم الدرجه الحمد لله عجباني وانا راضيه انها طلعت كده. وانا بدي كده بس البيت وش نظافة. انا هعمل البيت كله. الأوضة دي الوحيدة ان البوية الحمد لله ما شاء الله اول مرة ابيض بلاستيك، كنت طول عمري ببيض زيت. بصراحة البلاستيك لقيتها صحية جدا، ما فيهاش ريحة اللي هو النفط اللي هو الجاز الابيض دوت بيبقى ريحته صعبة، وممكن يقعد حوالي اسبوع 10 ايام ريحته في البيت عبال ما ريحته بتختفي. فلقيت البلاستيك صحي ما بيطلعش ريحة لانه طبعا بتخففيه بمية. وكمان لقيته ما شاء الله خفيفة في ايديا كده في الرولة اللي انا ببيض بيها دي اللي ماسكاها في ايديا اسمها رولة. لقيتها خفيفة كده في ايديا البهية بصراحة وماشية حلو وبتفرد معايا. فاول مرة عايزة اقول لكم انا دايما لما ببيض البيت يعتبر ببيض كل سنة. فحتى السنة اللي فاتت لو رجعتوا الفيديوهات القديمة قبل شهر رمضان برضو كنت مبيضة ووريتكم انا كنت ببيض ازاي. فارجعوا كده للفيديوهات القديمة هتشوفوا. فانا لما ببيض كل سنة بدي البيت وش نظافة. الأوضة دي اللي صراحة كانت فيها مشاكل كبيرة، معجنة ونزل حتة من السقف وحتة من الحيطة واتمحرت ايه المهم يعني. فاخدت وشين.
البويه بصراحه راميه كتير، الجيركن ما شاء الله كنت جايباه 14 كيلو، فلقيت البويه كتيره، فما شاء الله البويه دي اخدت وشين، الوش الاولاني وهتنشف ونرجع نديها الوش التاني. المهم عايزاكم دايما تشجعوني وتحطوا لي لايك، وعايزه الفيديو دوت توصلوه ل1000 لايك على الاقل. بلاقي مشاهدات كتيره ولايكات قليله، بالله عليكم اللايك مش هيعد ولا هيعور ولا بفلوس، ولا اللايك ولا الاشتراك. اتمنى كده تشجعوني، ولو اي حد عايز اي خدمه من اختكم دعاء اتصلوا بيا وابعتوا لي على الواتساب او على الفيسبوك والانستجرام. اي حد عايز يبيض قولوا لي، يعني عينيا ليكوا. انفع صبي صنايعي مش كده ولا ايه؟ قولوا لي بعرف ابيض ولا لا. الواحد طول ما هو عايش لازم يتعلم، بدل ما تروحي تجيبي صنايعي دلوقتي. الصنايعيه اقل حاجه عشان يبيض لك البيت هياخد له 5000 جنيه مصنعيه، عشان تروحي انت تجيبي ب1000 جنيه بوهيه او 1500 بوهيه والات، وتدفعي عليهم 5000 جنيه للراجل اللي يجي يعملها لك. على ايه؟ ما انت توفري ال5000 جنيه في جيبك وتجيبي بيهم حاجه في البيت، تجددي، تعملي ستاير، تعملي اي حاجه، تغيري حاجة في شقتك، حاجة ناقصاكي تجيبيها. فعلى ايه احنا ندفع 5 6000 جنيه لصنايعي، والحاجة كلها اصلا انت جايباها حوالي من 1000 جنيه ل1500، ولا حتى جايبة حاجات ب2000 جنيه يا ستي. الباقي انت اولى بيه. فتعلمي سكينة المعجون وعجن المعجون سهل، وان انت تسحبي المعجون سهل. تعلمي أو جيبي مرة واحد، او لو انت مثلا جوزك بيعرف يعمل تعلمي منه، اي حد في عيلتك بيعرف يعمل اي حاجه تعلمي منه، علشان احنا ستات بيوت شاطره لازم نتعلم كل حاجه وتبقى ايدينا في كل حاجه. فانا حبيتش ان انا اجيب اي حد، وقلت لا انا هعمل بنفسي، وتطلع زي ما تطلع. انا اللي قاعده في البيت، ما حدش قاعد غيري في البيت، انا وولادي. فالحمد لله خلص الوش الاولاني، وكمان لميت بقى مطرح الصنفره اللي هو الترابه الناعمه دي، وحشه جدا، عايزه اقول لكم صعبه جدا. وفتحت كده الشبابيك، وهنا كنت بدي الوش التاني. الوش الاولاني نشف، بعد ما نشف خالص رجعت بقى ايه اديتها الوش التاني زي ما انتوا شايفين. هتلاحظوا الفرق ان فوق غامق وتحت فاتح، دوت الوش الجديد اللي هو بداية الوش التاني اللي احنا بنعمله. هنخلص الأوضة طبعا كلها ونبيضها كلها. وعايزة اقول لكم الجلابية اللي انا لابساها يا ريتني ما لبستها، كنت لبست اي حاجة قديمة، بس الحمد لله قدر الله ما شاء فعل. الجلابية اتبهدلت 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 بمعنى كلمة اتبهدلت. يلا الحمد لله، انا ما كنتش عارفة ان انا هبهدل نفسي، بس طلعت البوهية بتبهدل قوي. مش مشكلة، نجيب غيرها بإذن الله تعالى. وبالله عليكم أتمنى ان انتوا كلكم تقفوا جنبي وتقفوا جنبي وجنب ولادي، وتكبروا لي القناة دي، لاني لنا ولا القناة عمرنا هنكبر غير قلت لكم بحبكم ودعمكم لينا. فأتمنى ان انتوا تقفوا جنبنا وتكملوا الفيديو لحد الآخر. وأتمنى الناس اللي بتخش الفيديو وبتطلع، لو هتخشوا الفيديو وتطلعوا ما تخشوش اصلا، كملوا المشاهدة بتاعة الفيديو اللي هي ال5 دقايق على الأقل، أقل حاجة 5 دقايق. ولو هتشوفوا لي الفيديو من أول الفيديو من أول دقيقة لآخر دقيقة، يبقى جزاكم الله كل خير بجد والله العظيم بأمانة. اللي هيشوف لي الفيديو من أوله لكل لآخره، يعني من بدايته لآخره، ربنا يا رب يكبر بخاطرك ويسعدكم، ودايما كده ربنا يفرحكم ويسعد قلوبكم ويكبر بخاطركم جميعا. كل حد واحدة وواحد وكل اللي بيشاهدوني بيكبروا بخاطري ويساعدوني ان القناة دي تقف على رجليها. ربنا يا رب كده زي ما بتدعموني وتقفوا جنبي، ربنا يكرمكم يا رب العالمين. فالناس اللي هي مش هتقدر تكمل لحد الاخر، 5 دقايق بس من الفيديو علشان متوسط مدة المشاهدة يبقى تمام، وما يجيليش السهم بتاعه اسود، يبقى السهم بتاعه اخضر يعني يا جماعة. وهنا يا جماعة زي ما انتوا شايفين، بعد ما خلصت البوية والأوضة خلصت ورجعنا كل حاجة مكانها وفرشنا الأوضة، رجعنا السراحة مكانها والكومودينو وكل حاجة رجعت تاني مكانها. غيرت هدومي طبعا زي ما بقول لكم. هنا الجلابيه بتاعتي الحمد لله اتبهدلت خالص، فقلت خلاص بعد ما لميت الاوضه وكل حاجه رجعناها مكانها غيرت هدومي. وطبعا حتى في فرش الاوضه عودي مش سايبني في حالي، صنفر وبيض معايا، ودلوقتي قاعد بينظف معايا. شايفين قال ايه ولا يعني بينظف المرتبه وبينفضها؟ شايفين. هنمسك الأوضة بتاعتنا بقى ايه، نعمل فيها روتين جامد قوي، ان احنا هننفض مطرح التراب ونمسح ونلمع ونسيق ونفرش كل حاجة. مش عاوزة اصدعكم اكتر من كده، كل حاجة هتشوفوها قدام عينيكم انا بعمل ايه. ننضف الشباك، ننضفه من التراب، همسحه مسحة حلوة، وبعد كده هجيب البخاخة بتاعتي والمعه، والمع كل حاجة حوالين مني في الأوضة.
بعد كده هنجيب الشرشوبة ونحط فيها كلور وديتول، ونسيق الأوضة بتاعتنا تسييقة حلوة محترمة، وبعد كده تنشف ونفرشها ونفرش السرير بتاعنا. مش هصدعكم اكتر من كده. لو ناسيين اللايك لحد دلوقتي حطوا اللايك ودعمونا، ولو لسه مش مشتركين والاول مره بتشوفونا تشتركوا في القناه وتفرحونا باشتراككم علشان القناه بتاعتنا تكبر. واسيبكم تكملوا الفيديو لحد الاخر. يا احلى واجدع اخوات، ربنا يخليكم ليا يا رب العالمين، ويديمكم نعمه في حياتي وما تحرمش منكم ولا من وجودكم.
زي ما شفتوا حبايب قلبي معايا بعد ما صنفرنا ولمينا التراب وبيضنا واخدت وش اول ووش تاني، ولميت ورجعت كل حاجه مكانها. عملت معاكم روتين في الاوضه خلص معانا بكل سهوله، لان انا طول ما انا واقفه شغاله بصلي على النبي، وعايزاكم تصلوا على الحبيب قلبكم يطيب. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. دايما كده وانت واقفه بتشتغلي في قلب بيتك سبحي واستغفري، حاجتك هتخلص معاكي بسرعه. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب. بحبكم جدا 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 في الله، ربنا يخليكم ليا ويديمكم في حياتي نعمه. مع السلامه حبيب قلبي، باي باي.